أحيانا أحس أني أطير وأسبح في السماء مع النجوم. إحساسي كان بالوناسة وإني مختلفة عن الغير. أحس أني أقدر أسوي كل شيء وأي شيء أباه. أحس أني في السماء أستمتع في كل شيء. أحس أني مفعمة بالحياة. كنت أقدر أسوي أي شيء. مواهبي كانت دايما مخرج الأول من أي ضيق ممكن أحس فيه. أنا بس أستانس بالحياة الملونة. أحب الألوان، أحب أرسم، أحب أستمتع في المواهب اللي عندي. حياتي كانت حلوة، بس فجأة دوم يصير لي هالشي. أحس بالسواد كل مرة. أحس إني أطير لكن العكس دوم يصير. ما أدري بشو أفكر. ما أحس بشي غير الألم. هذه حياتي. أحس بالوحدة بين الناس. عرفت ان اللي فيني الهوس الاكتئابي، بس كل ما احس اني اعاني ادري ان لكل معاناة خلاص، لكل الم دواء، ولكل تعب راحة، ولكل سجن مخرج. هني احس اني انا بخير. في داخلي ابى اقاوم، ابى اتحدى وما استسلم، ابى اساعد نفسي وابى الناس تساعدني. في كل ظلام نور، وفي وايد ناس تنور لي دربي وحياتي، لأني أستحق الحياة، أستحق أعيش، أستحق أتنفس، والحياة حق من حقوقي. أنا أقدر أكون إنسانة ناجحة بغض النظر عن حالتي. أنا أبى النجاح وأقدر على النجاح.